تخيل كلب يفضل يروح كل يوم نفس المكان لمدة 9 سنين عشان يستنى صاحبه اللي مات. اسمه هاتشيكو، كلب ياباني من النوع الأكيد. كل يوم كان بيودع صاحبه عند محطة القطر قبل ما يروح شغله ويرجع يستناه تاني علشان يقابله وهو راجع. لكن في يوم صاحبه مات في الشغل فجأة ومقدرش انه يرجع محطة القطر تاني، وفضل الكلب يستناه هناك كل يوم لمدة 9 سنين. الناس في اليابان حبوه جدا وعملوا له تمثال قدام محطة القطر، وكمان حنطوا جثته وحطوها في متحف هناك.